علماء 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله الذي أمر الناس بالمعروف النبي الأكرم الذي أرشد الناس إلى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. رئيس الحفلة المؤخر وسادتي البررة وضيوفنا الأجلاء، إني أتمنى أن أقصد الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، فالالتماس منكم جميعا أن ترغبوا في السماع والعمل بالمعروف والزهادة في المنكرات. إخواني في الإسلام، الله الذي خلق الجن والبشر يريد أن يدخل عباده في جنات عرضها السماوات والأرض، لذلك هدى الناس إلى الصراط المستقيم والشؤون التي تهديهم إلى الجنة والرضوان. فقال تعالى في القرآن المجيد: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف. إن هذه الآية تدل على أن المسلمين يجب عليكم أن يشكلوا فئة خاصة تأمر بالأمور الصالحات والخيرات وينهاهم عن المنكرات والفواحش والذنوب الكبيرة والصغيرة. عندما تقوم هذه الجماعة بهذا الأمر المهم، فعدد كبير من أفراد المجتمع البشري يستحق الجنة وآلاءها. وعندما تنصرف هذه الفئة عن وظيفتها، فعدد كبير من الناس العذاب الخالد والجزاء الدائم المرضي. إخواني، ألا تعلمون